راه حشومه وعيب. حنا خويا ايوب حنا مضامن معاك. انا راه في خباري عندك الجلسة نهار 29 شهر 10، وانا تنسكن في اسبانيا، وانا كنت خدام معاك في الشركة. خلاني السبب الوحيد اللي خلاني باش نخرج نهاجر بلادي على هاد النقطة هادي ما بغاش نوصل ليها. فين هو الحق ديال المواطن؟ فين هو الحق؟ اجي وحبس بنادم، عندكم ساهله باش تحبسوا بنادم. الناس عندكم ضعاف دغيا. السلام عليكم خويا ايوب، كي داير؟ مزيان هاني لاباس عليك؟ انا خويا تنتضامن معاك من اسبانيا، وما كانش في راسي بلي راه حبسوك من الشركة وشفت الفيديوهات ديالك واثروا فيا بزاف. هاد السيد هذا كان خدام معايا وعارف واش تيسوى، هو ولد الناس وخدام على عائلة وعنده وليدات، الله يحسن العوان. باش تجي واحد الفترة تحبس بنادم ضرب معاك 12 عام راه ما ساهلاش، راه تتقولها الفم هو اللي تيقولها. ولكن فين هو الحق ديال المواطن؟ فين هو الحق؟ اجي وحبس بنادم، عندكم ساهله باش تحبسوا بنادم. الناس عندكم ضعاف دغيا. هاد السيد هذا راه خدام على وليدات، خدام على الكرا، عنده والديه، عنده كريدي هازو على حساب الشركة. سمعت واحد الفيديو تيهضر على واحد الأوراق جابهم من la CNSS باش يتعوض في هذاك 6 شهور، ما بغاش يستناوهم ليه. شنو فين باغا نتواصلو؟ فين باغا نتواصلو؟ السيد دار معكم 12 عام ديال الخدمة راه ما ساهلاش، راه عمر ديال دري صغير. حشومة وعار اصاحبي، حشومة وعار. وتنوجه واحد النداء هذوك الناس اللي تيحسبوا راسهم راهم CAP Leader، تتبقاو توصلوا شي حوايج ديال opérateur، عاد تيهضر شي هضره مسكين عا بين صاحبو تيهضر، تتوصلوها للادارة، تيصدقوا يحبسوه، تيلقاو الفرصة حيت ضارب معاهم واحد المدة طويلة، ضاربه معاهم 12 عام، تجيهم بسهولة دغيا بنادم تيدربوه مع الباب. راه كيما تيدار ليهم هما غيدار لكم حتى نتوما. وتنوجه واحد النداء هذوك الناس اللي خدامين في النواحي ديال القنيطره، ما تبقاش تلحسوا ال CAP اصاحبي، ما تبقاش تلحسوا ال CAP اصاحبي. راك تخدم بدراعك، راه ما تيعطيهاش لك فابور. راه تحبس من هذيك الشركة تمشي لشركة اخرى تخدم، ولكن خلي ديما عندك القيمة ديالك تكون مرفوعة.